معانا كنقطعوا الليمون، نحيدوا له القشره ديالو، نحيدوا الليمون القشره ديالو. هاد البرتقالات بجوجهم كنحيدوا لهم كنرميو هذوك الليمون من بعد ما قشرناه. كناخذوا هذا الحامضه كنحيدوا ليها هذا الريوز ديالها اللي كيكونوا شويه. بعد ما قشرنا هاد الحامضه كنحيدوا ليها هادو ديالها اللي شويه كيكونوا غلاضين، وكنقطعوها طرافي بالقشور ديالها، وكنزيدوا عليها فريز. دابا بعد ما عمرنا الكاس ديالنا كنزيدوا عليه الماء اللي درت هنا نص لتر ديال الماء، وكندوزو تطحن. دابا كندوزو لا ماشي تطحن. دابا هذا هو العصير، ها هو كيصبح على هذا الشكل. العصير ديالنا كيصبح على هذا الشكل بالصحة والراحة. سامي كيتسنى باغي يشرب. Yes. You wanna drink it? Yes, I just drink it too. هيا هاو كيتسنى في العصير غادي يشربو. يوا بالصحة والراحة. شكرا على المشاهدة.